علاقة بدون وصف زعما راه الاخ ديالك راه الدم ديالك يعني راه ما تصبرش على الفراق ديالك. نهار الحد مع الخمسة قبل ما توقع هاد الحادث هاد يا كنا كنهضروا بدا كيضحك مع خويا عادي ما كناش كنتوقعوا هاد الشيء وحق الله راه هاد الشيء زعما وكنطلبوا من الناس زعما راه كيما هو غامر بحياته حتى نتوما غامروا معاه وديروا كل المجهود ديالكم ولقاو علينا زعما كي راه صعيب الفراق ديالو راه ماما ما تقدرش تعيش بلا بيه والله. اخر حاجه كان صيفط لي واحد القدر من الفلوس قلنا ليه كان قدرت تكتب عادي صافي هذا كنهضر معاه دائما فين ما كيقول لنا شي حاجه كيقول لنا دعوا معانا هذا هو الهضره ديالو بينه وبين حنا كنفتخروا به لانه مشى على مكه ما مشاش على شي حاجه اخرى كنفتخروا به مشى على بلاده وكل شيء.